السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. واهلا وسهلا بكم في مطبخي مطبخ سما. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض وصفتين احلى من بعض. اول وصفه، الوصفتين بصراحه لعشاق السبايسي او عشاق الحامي. اول وصفه هي السويت شيلي او الصوص الحار، وكمان هنعمل مع بعض الهريسه الحاره. يلا بينا بقى نشوف المكونات. اول وصفه هي السويت شيلي. معانا 5 أو 6 قرون من الفلفل الحامي الأحمر، زي ما انتوا شايفين شكله اهو، ويكون طبعا طازة جدا. وكمان معانا نص كوباية من الخل، وكوبايتين من المية، ومعلقتين من العسل الأسود، ومعلقتين من الصلصة، ومعلقتين من النشا. ومعانا نص كوباية من السكر، ومعايا نص معلقة من الجنزبيل، ونص معلقة من البصل البودر، ونص معلقة من الثوم البودر، وكمان 5 فصوص ثوم، وكمان ربع معلقة من الفلفل، ومعلقة من الملح. يلا بينا بقى نبدأ ونقول بسم الله على بركة الله ونبتدي أول وصفة. جبت معايا الكبة وهنزل عليها ايه؟ هنزل معايا عليها قرون الفلفل الحارة. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، انا بقطع العنق بتاعها اللي من فوق بالشكل ده بايدي عادي خالص. وبأكد عليكي تكوني لابسة جوانتي علشان الفلفل اللي معانا حار جدا. تمام. واهم حاجة برضو ما تشيليش البذر بتاع الفلفل، لان هو ده اللي بيديله الحميان بتاعه. وهنزل بكل مكونات التوابل اللي معايا: الجنزبيل، بصل البودر، الثوم البودر، 5 فصوص الثوم، وكمان هنزل عليهم معلقتين من العسل الاسود، ونص كوباية من الخل، وكمان هنزل عليهم معلقتين من الصلصة او الطماطم البوري. ولو ما عندكيش كبة ممكن تعمليها في الخلاط عادي جدا. يلا بينا بقى نضرب المكونات دي كلها مع بعض علشان يتجانسوا ويخشوا في بعض. زي ما انتوا شايفين انا سايبه معايا كوبايتين الميه، وسايبه كمان معلقتين النشا. شايفين؟ بنضربها كويس جدا بالشكل ده. الخطوه التانية ان انا هحط المكونات بتاعتي دي كلها في وعاء او في حله على النار متوسطه، زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. وهبتدي بقى ان انا اقلبها بالشكل ده. شايفين اللون عامل ازاي؟ انا ولا حطيت بابريكا ولا حطيت اي الوان تانية خالص. ما شاء الله اللون طالع جميل جدا. ودلوقتي حطيت معاكم اول كوباية من المية. اتفضل معانا كده كوباية، واتفضل معانا معلقتين من النشا. دلوقتي بقى هبدأ ان انا اعلي النار واقلبها تقلبتين، واول ما تغلي معايا هحط على الكوباية التانية معلقتين النشا، وهدوب النشا في المية بالشكل ده، عشان انا لو حطيت النشا دايركت على طول على النار هيكلكع معايا. يبقى تاني كوباية لمعلقتين النشا. قلبت النشا كويس جدا في المية. هنزل بقى بالنشا والمية ده على المكونات بتاعتي اللي انا ضربتها كلها في الكبة، او لو ما عندكيش كبة اضربيها عادي جدا في الخلاط المتاحة عندك. اقلبها كويس جدا علشان النشا ما يكلكعش مني. وزي ما انتوا شايفين اول ما تبتدي ان هي تغلي تاخد غلوة كده على النار، هطفي عليها كويس جدا. وزي ما انتوا شايفين القوام بتاعها ما شاء الله متماسك اهو. وكل ما هتبرد معاكي هتتقل اكتر. احنا عارفين النشا مش بيبان في وقته، لما بتبرد معانا الحاجة النشا بيبان ان هو او الحاجة اللي معانا دي بتتقل. كل ما النشا بيبان فيها كل ما بتبرد. يلا بينا بقى نعمل الهريسة الحارة مع بعض. معانا ايه؟ معانا كيلو من الفلفل الحامي الاحمر بالشكل ده. برضو انا شايلة منه عنقه وبقطعه عادي جدا نصين بايدي، وبرضو ما تشيليش منه البذر خالص بالشكل ده.
يبقى احنا معانا في الهريسة الحارة او في الشطة الهريسة هنحط معانا كيلو من الفلفل الحامي الاحمر، وكمان 5 فصوص من الثوم، وهنزل عليهم كمان بمعلقة من الكزبرة، و3 معالق من الخل، وكمان 3 معالق من عصير الليمون، وكمان معلقة عسل، معلقة عسل اسود. لو تلاحظوا ان انا عملت في السويت شيلي عسل اسود حطيت فيه معلقتين، اما الهريسة الحارة حطيت فيها بس معلقة عسل اسود، وكمان ملح وكزبرة، معلقة من الكزبرة، ونص كوباية من الزيت. اول حاجة دلوقتي هعملها هضرب كل مكوناتي دي، الملح والفلفل والبابريكا والليمون والثوم والفلفل الحامي اللي هو الكيلو والكزبرة ومعلقة العسل، ومش هحط دلوقتي خالص الزيت ده هسيبه معايا دلوقتي لما اضرب مكوناتي دي كلها في الكبة او في الخلاط على حسب المتاح عندك. دلوقتي بقى هبدأ ان انا انزل بنص كوباية الزيت على مكوناتي دي كلها، وهضربهم تاني، وبأكد لازم تكوني لابسة جوانتي. زي ما انتوا شايفين انا ماسكة منديل في ايدي وانا بضرب برضو في الكبة، علشان اذ ربما بعد كده جيت مسكت الكبة مجيش احط ايدي في عيني او ايدي على وشي مثلا يحرقني، او ايدي او عيني تحرقني. لا، خلي بالكوا كويس جدا كده. تمام قوي. وصفة الهريسة او الشطة الحارة او شطة الهريسة خلصت معانا، وببتدي ان انا احطها اهو بقدمها قدامكم. طبعا تقدري بقى تحتفظي بيها، كل سنة وانتم طيبين، جاي شهر رمضان. طبعا تقدري تقدميها، تحطيها على المكرونة، تحطيها التوم، في البتنجان المخلل، في اللي انت عايزاه. ممكن تاكليها كده بس تحطيها على المكرونة كمان تبقى طعمها تحفة. السويت شيلي اهي دلوقتي بقى، او الصوص الحار، صوص السويت شيلي برضو هحطه معايا في علبة وهحتفظ بيه. بعد ما يبرد هحطه معايا في التلاجة عادي جدا، تاخدي الكمية اللي انت عايزاها وبعد كده تغطي عليه تاني وتحطيه تاني في التلاجة. وصفتين اسهل من بعض واحلى من بعض، وانا شخصيا انا من عشاق الحامي جدا ومن عشاق السبايسي. بجد عملتهم علشان تستفيدوا منهم، ويا رب يكون فيديو اليوم نال اعجابكم ورضاكم. ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش توصلوا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات، واللي لسه ما اشتركش ينزل حالا ويشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل له كل جديد، ويدوس على كلمة الكل. اشوفكم على خير بكرة في نفس الميعاد، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.